السلام عليكم. اليوم نتكلم لكم على واحد السيركوي بنوماتيك افيك تمبوريزاسيون. قبل ما نعرفوا لا فونكسيونمون ديالو، خاصنا نعرفوا لي كومبوزون اللي محتاجين في الشيما ديالنا. اول كومبوزون محتاجين هو لا كومبريسور اللي غادي نديرو بيه، غادي نكومبريميو بيه لير. ثاني كومبوزون هو لينيتي ار اف ال، بحيث يتكون من ثلاثه لي بارتي. لو بروميير بارتي لا فلتراسيون، بحيث la filtration pour éviter les impuretés qui se trouvent dans l'air, même si épurer l'air et l'eau héberger l'eau qu'il contient. ثاني حاجة هو la régulateur de pression qui maintient l'air à une pression constante et réglable. تيسمح لنا باش نخليو l'air في واحد la pression constante ويكون réglable، نقدروا نتحكموا فيه. عندنا la lubrificateur، هذا كنليبريفيو l'air pour éviter le frottement qui se produise entre les parties mobiles et les parties constantes. Par exemple, ما بين la tige ديال الفيران ou l'enveloppe ديال الفيران. ثاني حاجة هو la distributeur 5/2 اللي normalement fermé، اللي كيلعب لنا الدور ديال البرياكسيونور. بحيث هاد لا ديستريبيتور 5/2 عندنا سامبل بيلوتاج، بحيث عندنا بيلوتاج الكتريك تيديرنا لافونسمون الكتريكمون الروكيل باغ روسول. دونك غادي نحتاجو دو ريغولاتور دو فيتاس، وغادي نحتاجو واحد الفيران دو بليفي، غنحتاجو دي زانتيربتور ميكانيك دو بوزيسيون A0 et A1. Donc, allez نشوفوا la fonctionnement. La fonctionnement très simple. L'appui sur le bouton poussoir marche, provoque la commutation du distributeur 5/2. Alors la tige de vérin sortit jusqu'à fin de course A1. Quand le fin de course A1 est active, la bobine qui contient le temporisateur au travail excitée. Alors le contact temporisé fait le comptage pendant 10 secondes, puis le recul de vérin jusqu'à A0. هذه هي لا فونكسيون ديال لو فيران ديالنا. غنشوفوا واش داكشي اللي قلنا واش فري ولا لا. دونك غنكليكيو على بوطون مارش. كما تلاحظوا معايا لو فيران سورتي جيسكا A1، تيبقى لنا واحد 10 سكوند هذا باش كيرجع. دونك عندنا تيبقى يدير لنا الفيران فا اي فيان كما كتشوفوا. غادي يبقى لنا 10 سكوند. ها لا طومبوريزاتور، لا بوبين كي كونتيان لو طومبوريزاتور، ها هو فين كيحسب لنا 10 سكوند هنا. كما كتشوفوا هنا راه لينا واحد البوبينه مع هاد الالكتروفالو. ميرسي بور